جعفر الصادق يا شيعة الليلة يصعب منظره، جعفر الصادق يا شيعة الليلة يصعب منظره، يجذب الون وينازع والكبد متفطره، لو تشوفونه ينازع بين اهله وعيلته واليتامى تصيح كلمه، شوفه يجذب ونته اسبل الايدين والرجلين مدها يحتضر، اسبل الايدين والرجلين مدها يحتضر، موسى بن جعفر وضع الحجر، صعد انفاس الشريفة ودمو سدمعة ينهمر، يلا صعد انفاس الشريفة مو سدمعة، وكلما أن الصادق أن الكاظم أنات، كأني به ينادي ولدي موسى إلي ضمه إلى صدره قبل بين عينيه، ولدي لماذا تبكي حبيب قلبي تبكي علي؟ أتبكي علي وأنا العزيز بين أهلي وأحبتي؟ ولدي أنا ما ضربت بسيف، ولدي أنا ما طعنت برمح، ولدي أنا لم تجل الخيل على صدري، أنا لم يفصل بين رأسي، لم يفرق بين رأسي وبدني، بس ما تروح الروح يا ابني وتغمض العين، حطني بحفيرة وجدد الماتم على حسن، بس ما تغسلني وتصب الماي وتنوح، اسمع اسمع، بس ما تغسلني وتصب الماي وتنوح، اذكر ابوك حسين، اذكر ابوك حسين، اذكر مصاب حسين، ابوك مات مذبوح، عطشان ضامي والقلب يسلم الروح، عطشان ضامي والقلب يسلم الروح، بس ما تغسلني، اسمع، بس ما تغسلني تذكر يوم عاشور، كل ما تمر ايدك على صدري يا مبرور،
وناي تبكي علي انا كبدي فطروها بالسموم لكن جبد ابوك الحسين يا ولد استخرجوها بسهم مثلث ان كان جبدي اتقطعت من حر السموم ظليت بفراشي والمنية حولي تحوم لحسين جبد استخرجوها بسهم مشوم لحسين جبد طلعوها بسهم مشوم قاس انتزاع من جبد ابوك حسين ثلثين بس ما تحط فوق الجفن يا خيرة الناس وتقلب جفوفي وتقبلني على الراس اذكر ابوك حسين والصنديد عب هذا بلا راسه وهذا انشطر انصب الماتم يبني على جدك العطشان اللي انذبح اللي انسلب وانطرح عريان والشمس تصلي جثة مقطع الصوب والشمس تصلي جثة مقطع الصوب خلو ثلاثة أيام مرمي ذيج البرور لا راس لا خنصر وصدر بخيل مكسور من فيض نحرى تقلب جسمه قلبه بخيول عش سحقت على ظهره وداست فوق صدره سحقت على ظهره وداست فوق صدره زينب تشوفها تصفج اليسرى بليم الصادق بوقت منازع الكاظم قباله يلا يلا الوداع ابيات الختام الكاظم الصادق بوقت منازع الكاظم قباله وحسين ظل فوق الثرى والشمر جاله ظل يركل برجله ورخ ظل يركل برجله وصعد صدره بنعال زينب قبالة نوح من هالقلب ذايب جعفر الصادق ما بقى جسمه بغبره
ولا صار تغسيل الجسد من فيض نحره ما قلبوا جسم العدى بخيول عشرة لا راحت اختم سلبة بين الأجانب والحسين صابة حرملو خمد انفاسه لحسين صعب حرمله وخمد انفاسه خرب الثرى خرب الثرى وشمر الخنا بن عال داسه سب وسب ام البتولة وعز بيت الدعاء من عقب ذبحة فرت بدهشة النساوين يلا وياي من عقب ذبحة فرت بدهشة النساوين وراحت الضم صدر وتنوح تركض بالميادين الشفت شافت خيول منع على على حسين